اصبر، كاين ذلك. حب يحافظ على واحد، فوبيا، خلاص خلاص، فوبيا، خلاص. اصبر، نقول لك، مازال ما كملتش، انا فكرت واحد. فوبيا، فوبيا، والله راه عندي سؤال لك دابا تفكرته. الله يسترنا. ما هو سؤال شو مانيش عارف، قادر يبان لك bizarre، قادر ما على ما يبان باليش. لي حتى حاجة bizarre في الدنيا هذه. راح. لا oui، piqué piqué في ها؟ الهضرة نروح. ود النهار درت هذا الكليب. Est-ce que راك عاقل الكليب ولا لا؟ لا، parce que درت clip bizarre. تاع ال vote. بالك تاع fond vert مع مزرعة سعيده، دوك مع نحكي. شباب. هذاك اللي دخلت معاه فيه، هذاك اللي دار المشكل خليني بيني نحكي وبينه. لك، خليني نحكي لك خويا، خليني نحكي لك. دوك انا هذيك الاغنية درتها في جو راديو ومشات نجحت. OK. L'audio راهو اكثر من 20 مليون، يعني الاغنية نجحت. انا جو عاقل. راديو. غدوه من شبكة يقولوا لي هاوليك الكليب، قلت لهم هذا كارثة يا ناس، قلت لهم هذا grave. ومن بعد بعد حياة عوله كانت معنا في الكليب، حياة عوله بدات تبكي، قالت لهم ما يخرج. يبان شبكة والفكر تاعهم قال لك لا لا، ومن الناس ومنا قلت لهم OK، كو حابين نجادلوا في هذا الشيء، خلوني نتورني كليب واحد اخر اللي هو combat. قلت لهم وطلقوا هذا تاعكم، اني نقول لك طلقوه، الناس تنمر. نسقسيك.